سلام بنات، كدايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله روتين جديد. المهم كيف ما كتشوفوا كنتمنى ان يكون النهار عندكم داز مزيان. جبت هنا شويه ديال البطبوط، هاد شويه تاجينه غنخرج منها البطبوط وغادي نخرج غنخرج منها البطبوط وغنخرج منها خبز. وهنا غادي ندوز باش غادي نعجن. المهم ما شحال برد. عندي 250 غرام ديال الدقيق رابع، وعندي 150 غرام ديال الزبده. غادي نحكها هكا باش تعاوني انني ندخلها في الدقيق. هاد العجينه البنات نصايبوا العجين مورق، بغيت نصايب واحد شويه ديال الفرشوف. بغيتو تضاعفوا المقادير ضاعفوه، انا درت غير كميه قليله. ما عرفتش وقيلا غادي يمكن غنزيد رويبه ديال الدقيق ورويبه ديال الزبده، حتى لو بقات ليا في الثلاجه مره اخرى نخدم بها. شوفوا البنات كتجي زوينه. حكيت الزبده. دابا انا غادي نرجع معكم. المهم بنات انا غادي نزيد، درت نص كيلو تاع الدقيق، 500 غرام ديال الدقيق ورابعه ديال الزبده. انا نزيد نص رابعه، قبيله حكيت رابعه. كنت بغيت نديرها نص المقادير انا البنات، زدت باش لا بقات لي عندي انا ما غاديش نخدم بباط كامله، ولا بقات عندي في الثلاجه نخدم بها نهار اخر. المهم درت رابعه ديال الزبده ونص كيلو ديال الدقيق. بغيتو ديروا نص المقادير ديروا 125 غرام ديال الزبده، نص رابعه ديال الزبده ورابعه ديال الدقيق. ديما الزبده تكون هكايا نص ديال الدقيق. صافي غادي ندخل هاد الزبده، وتكون الزبده تكون هكا في الثلاجه، نجبدوها من الثلاجه. انا دايره العجينه هنا، نحاول انني شوف ايناس فين طالع. مزيان يحيى صافي غناخد هاكم غنعاود ندوز فيه هكا حتى يدخل ليا داك الصوت، حتى يدخل ليا داك الدقيق والزبده يدخل ليا داك الزبده في الدقيق. نبقى غادا بحال هكا ونجمعها هكا بالميه بارده من الروبين. مزيان بغيتو تبسبسوها هكا غير بيديكم، بسبسوها بيديكم، هي الحكايه كتعاون. شوف السبته كاينه هنا. صافي هاكا نحس بها انا البسبسات ليا كامله، دخلت ليا داك شوف دخلت ليا ديك الزبده، دخلت كامله في الدقيق. صافي حيديت. دابا غادي نجمعها في الميه بارده. ها الميه
بغيتو ديروا هكا شويه ديال الزغيطره اولا نسموها هكا بشويه زغيطره ولا بشويه ديال الثومه بودر ولا عطريه السمك يعني صافي البنات. جمعت هذاك العجين موافق درتو في الثلاجه. جمعتو غير مع البنات. نسيت الملح ما درتهاش، ديروا الملح البنات. المهم بنات دابا غادي ندوز باش غادي نصايب واحد الكيكه 3 طبقات اللي كتجي زوينه. ويعني فات مني شاركتها معكم العام اللي فات. المهم دابا غادي نعاود نشاركها معكم. خديت المول ودهنتو هكا بالزيت وغادي نرشو بالدقيق عادي. خلينا حتى نرشو هكا بالدقيق. المهم انا كنت كنديرها في المول دائري. انا المول الدائري تخسر ليا ولا كيسيل ليا داك الحشوه الثانيه قبل ما تجمد. درت في هذا المربع. ندوز ان شاء الله على المقادير. بالنسبه للطبقه الاولى ديال الكيكه عندي 2 البيضات وعندي واحد 2 ديال الخمارات، ساشي ديال الكاكاو اولا معلقه ديال الكاكاو. عندي كاس معمر ديال الحليب، كاس لارو ديال سنيده وكاس لارو ديال الزيت. صراحه هاد الكيكه كتجي واعره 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 بزاف. هاد لاطار المهم هذيك الطبقه الاولى. كالطبقه الثانيه غادي نحتاج واحد العلبه ديال القشده طاريه. غادي نحتاج علبه ديال فلور كراميل، سواء كانت كبيره سواء كانت صغيره، يعني اللي متوفر. ملي ما تتكونش عندي هذه تستعمل الصغيره. عندي 3 ديال البسكوي صابلي وعندي واحد 6 ديال الحليب. هذه كالطبقه الثانيه. وكالطبقه الثالثه عندي واحد طريف ديال الشوكولات وعندي واحد دانون بالصوص. انا ما عنديش دانون بالصوص ودابا داز الحال على باش نمشي نتسخر. غادي نستعمل هاد جوكي. عندي هاد جوكي قلت غادي نديرو هوايه حيت هما الحوايج كيسدو مع 5. هادي راه هي 5 وشي حاجه. صافي غادي ندوز ان شاء الله. غادي ندير البيض هو الاول. صافي غادي ندير 2 بيضات. تاع البيضات وغادي ندير سنيده. غادي نطرب كلشي نيشان دقه وحده. اولا تطربوا السكر مع البيض عاد تزيدوا المقادير الاخرى. انا كنطرب كلشي. الحليب، الزيت، ساشي ديال الكاكاو على حسب اللون اللي بغيتو نتوما. انا غندير غير وحيده. كنجيب هذاك ديال العبار وسلامي. صافي غادي ندير غير وحيده من هذه وغادي نطحن هادشي كامل. راني نكسر معاكم. صافي البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحنت داك الخليط ديال الكيكه غادي نزيد الدقيق بشوي بشوي وغادي نزيد 2 ديال الخمارات
كيف ما قلت لكم. المهم بنات، بالنسبه للطبقه الثانيه انا درت فلو واحد، ولكن يعني من رجعت الكتاب اللي مقيده فيه لقيت كاينين جوج فلو. واخا هكاك جات يعني عاقده شاده في راسها، ولكن ماشي كيما الفا كتجيني. البنات ديروا جوج فلو. المهم انا كنأكد عليها وكنعاود ديروا جوج فلو ديال الكراميل، سوا كبار سوا صغار. المهم ديروا جوج صغارين لانه كيكونوا في الثمن يعني ناقصين. دوك الصغار كيكونوا دايرين درهم ونص. هاد الكبيره كتكون دايره 70 ريال، ولا درتو جوج هي 140. من الاحسن ديروا جوج صغارين. غير هادي كتكون زايد فيها سنيده. بنات الطبقه الثانيه زيدوا فلو، انا درت واحد نتوما ديروا جوج. صافي البنات، ها هي الكيكه ديالي غادي ندخلها الفران وحتى طيب ليا ونرجعوا ان شاء الله باش نصايبوا الطبقه الثالثه الثانيه. صافي البنات، من بعد ما خليتها نص ساعه نص ساعه اولا ساعه الا ربع، غادي نشدها وغادي نقادها هكا. صافي وغادي نطلقها. بغيتو تعاونوا بشويه دقيق عاون ماما. بشويه دقيق ولا بشويه ديال النشا. انا ما درتش دقيق لا نشا. ماما تحت من البوطاجي تما. غنجيب هادي هنا وغنجيب هادي هنا وغادي نجيب هادي هنا. صافي شفتو انا وقيلا طلقتها بزاف، نتوما خلوها قاصحه. صافي وغادي نطلقها مره اخرى. صافي غادي ندير لهم نفس الطريقه 3 المرات. نجيب هادي هنا وغادي نطلقها المره الثالثه والاخيره والاخيره. شفتوا صافي غادي نزيد هادي هنا نجيب هادي هنا. ما فيها لا عذاب لا تماره حتى شي حاجه، ساهله البنات بزاف بزاف. صافي غادي نرجعها للسلوطين، نرجع الدقيق خدمت بها اليوم. ما عرفتش نخدم بها اليوم ولا نخليها حتى غدا تتبقى في الثلاجه ما تيوقع ليها حتى شي حاجه، لانني بغيت نخدمها اليوم وشت باقا عندي البيتزا اللي نوريها لكم دابا نيت.
صافي البنات. المهم حط عندي هاد الكرات خرجتهم من العجينه تاع البيتزا ديال درتهم هكا خبيزات ديال الهامبرغر. هانتوما صراحه جات فنه، غير جربوا ديك العجينه راه كتجي غزاله بزاف. هانتوما وغادي نعمر هكا شويه ديال الهامبرغر. عندي شويه ديال الكفته وباقا عندي البيتزا ديال البارح. ها هي باقا عندي البيتزا تاع البارح. داكشي علاش باقا عندي الشك واش غادي نعمر ديك الباط اللي درت ولا لا. المهم عندي هنا واحد 15 غرام تاع الكفته، نزيد لها شويه ديال البزار وشويه ديال الكمون صافي. وغادي ندخل فيها ديك البصيله وغادي ندخل فيها ديك المليحه وداك البزار وسميتو، وغادي نديرها هكا كريسات. ما غاديش نعمرهم كاملين، نعمر ربعه نخليهم لهم في الكونجيلاتور هكا حتى شي مره نكون كيف ما قلت لكم ما قادره ندير حتى شي حاجه ونجبد، غير نجبد ونطيب. ايوا هذا معك. صافي البنات دخلت قسمتها هكا ضربه، دخلت فيها ديك البصيله وغادي نديرها في الكرات دائريه. نحاول انني نقاده لانني درت البصله باش هكا تكتب لي الكفته. هي راه ملي كتدار فوق المقيله كتقلص هاد الكفته، داكشي علاش غندير هكا كرات كبار صافي بحال هكا. بحال هكا ونقليها. وغادي نبقى غادا هكا حتى نبغي حتى يقرب بحال هاد فاش نقليهم. ندير دوك الخبيزات يسخنوا حتى كيما قلت لكم راه ديال البارح. البيتزا حتى هي غادي نديرها تسخن ونخلي ديك الباط حتى الغدا ان شاء الله ونعمرها. المهم انا وريتكم الطريقه، بغيتو توجدوها راه كتجي زوينه. فيها لوصوصو. بالنسبه لعجينه اللوصوصو نعتمدوا هاد العجينه اللي قلت لكم دابا. صافي غادي نكمل بنفس الطريقه ونرجع معكم. صافي البنات دابا غادي ناخذ داك الفلو ديال الكراميل ها وغادي نديرو هنا. المهم هاد الفلو راه فيه السكر، والسكر ديال البيمو يعني راه غادي يجي هو هذاك، ما نحتاجش انني ندير السكر. درتو داك الفلو الصغير ما تيكونش فيه السكر، زيدوا البنات واحد معلقه ديال السكر على حسب الذوق صافي. المهم انا هاد الكاس عندي فيه 3 الكيسان من هادوك، فيهم انا كنعبر 3 الكيسان من ديال العنبه هو نص لتر الحليب. انا ما عنديش نص لتر، غادي نكمل بالماء. نتوما ديروا نص لتر الماء، نص لتر الحليب، نص لتر الحليب. نص لتر تاع الحليب البنات، ناكد عليكم نص لتر الحليب. غير انا يعني ما عنديش نص لتر، عندي غير هذا في اطر باقي في الكيسان ديال العنبه. صافي غادي نجيب واحد الفوي اولا واحد المعلقه اللي غادي نحرك بها وغادي نديرها فوق البوطه حتى يغلي ليا الحليب ونرجع معكم. المهم بنات غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نصايب الطبقه الثانيه ديال الكيكه. انا جبتها من الفران، غادي ندير 3 كباسيات ديال الصابلي ديال درهم. كاين هكا صابلي ديال الجدران، انا الا درتو تاع الجدران ديروا 1 ونص، درتو هكا تاع الدرهم ديروا 3. غادي ندير هاد قشده طريه، كاين بعض المرات تكون هكا جاريه وبعض المرات كتكون هكا قايصه. هذا باقا فيها لا دات نهار 17 شهر 5.
بلاتي. المهم رديت المخمار ورديت شويه ديال الفريت، الدراري كيبغوا ليا هكا الفريت، رديت واحد شويه. صافي غادي نزيد على داك الفلون اللي طيبتنا الحليب. وغادي ندير هكا الغلاقه ديالها ها هي، وغادي نطحنهم ونرجع معكم. صافي البنات درتها، طحنت البنات هاد الخليط وغادي نديرو فوق هاد الكيكه. كيف ما قلت لكم ما عرفتش انا هاد المول واش غيسيب ليا ولا لا، لان الدائري ولا مبقاش زوين. ملي كنخوي هاد الطبقه عندي هكا في الدائري كتجي زوينه، كتجي هكا الشكل مغير وصافي. ملي كندير هاد الطبقه كندير هاد الطبقه الثانيه كيسيل ليا، يعني كتخرج كامله ما كنستافدش منها. داكشي علاش البنات درتو في هاد المربع. يلا هانتوما معايا. صافي البنات كيف ما كتشوفوا يعني من بعد ما بردات ليا ديك الطبقه الثانيه. المهم راكم شفتوني انا درت فلو واحد، ولكن ديروا البنات جوج فلو. انا فاش رجعت الكتاب يعني مني شتا هي راه شدات في راسها، ولكن مني شتا ماشي كيف العاده كيفاش كتجيني، عرفت بانني نسيت فلو. عوض ما ندير جوج درت واحد. صافي البنات كيف ما شفتوا انا خديت داك الطريف ديال الشكلاط اللي ذوبت، وهنايا كنحمر فيه شويه ديال الكاوكاو ايفيلي. بغيتو تزينوا بالشكلاط ابيض زينوا. صافي كيف ما قلت لكم جوج فلو ديال الشكلاط في جوج فلو ديال الكراميل في الطبقه الثانيه مع نص الحليب. نزيدوه 3 ديال البسكوي وعلبه وحده ديال القشده الطريه كطبقه ثانيه. صراحه راه كتجي زوينه وكتجي لذيذه، واحد اللذه ما نعاودش لكم عليها، غير جربوها البنات راه كتجي فنه. صافي هذا ما كان غادي هكا نقاد الشوكولات وندير فوق من هذاك كاوكاو ايفيلي. صافي وندخلها الثلاجه حتى تشد في راسها ونجبدها. وغادي ندوز ان شاء الله باش غادي نعمر شويه ديال نعمر هكا قريصه ديال همبرغر للدراري. صافي هادشي اللي درت البنات. بيتزا باقا عندي من البارح، قليت شويه الحوت، سخنت الحريره باقا عندي من البارح البنات. هذا ما كان، كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. صافي دابا غادي ندير الثلاجه ونتسنى عليها تتبرد ونرجع معكم. شوفوا البنات انا غسلت المواعن وخليتهم فوق، غسلت المواعن وخليتهم تماعي يعني تنسالي ونرتبهم. صافي هنايا البنات طيبت الخبز، طيبت هكا خبيزه كيف ما كتشوفوا، وتشهيت انني ندير المخمار كبير يعني على الدوره ديال المقله. درت جوج مخيميرات ودرت خبيزه وحده، ورديت البراد تبخ كيتشحر، ودزت باش نقلي شويه ديال الحوت. ضروري البنات حنا عندنا الحوت هكا في الطبله. صافي البنات كيف ما كتشوفوا نقص هنا البنات. المهم قليت الحوت براد يعني راه تشحر. غادي نسخن شويه ديال الحريره، غادي نجبدها من الثلاجه اللي بقات عندي من البارح. ما درتش الحريره اليوم. صافي هادشي اللي كاين. المواعن غسلتهم وباقي ما رتبتهمش يعني خليتهم تمايا. المهم كيف ما شفتوا انا وليت كنشقى اغلبيه، وليت كنشقى غير هنايا يعني ما بقيتش ما بقاش كنشقى في الكوزينه وما كنطيبش الكوزينه، كنطيب غير هنايا وتبقى لي الكوزينه يعني نقيه. المواعن كنغسلهم هنا كلشي هنايا. صافي هنا درت المقيله، درت فيها شويه ديال الزيت البلديه وغادي نرميها دوك القريصات ديال الكفته اللي درت. صافي والحوت ها هو تقريبا يعني راه طاب. غادي نحيد هاد المقيله ونزيد هكا واحد المقيله اخرى. الله يجعل البركه. قليت البنات شويه الفريت الدراري حتى شي يحيى قال لي ماما بغيت الفريت. قال لي ماما بغيت الفريت ولا نديرو ليه. صافي هنايا خديت هكا قريصات تاع الكفته وزدت معاهم الصيله وكرستها هكا مزيان باش تجيني على قد الدوره ديال هذاك الخبيزه ديال همبرغر.
صافي هذا هو الروتين ديالي. كنتمنى انا وينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. روتين خفيف كيف ما ديما. الا بغيتو روتينات من روتينات اشنو كندير من بعد الافطار، خلوها لي في التعليق ان شاء الله نشاركهم معكم. صافي هادشي اللي كاين. المهم هانتوما معايا ان شاء الله حتى تكملوا معايا الفيديو. بنات المهم ما نبقى نقول لكم السلام. من بعد ما ساليت الكيكه ديالي ها هي كتجي زوينه. درت شويه ديال العصير ديال لافوكا، حطيت شويه ديال الصفوف بيتزا اللي كانت باقا عندي من البارح. نتوما البنات راه ديال البارح وباقا رطبه. شويه ديال الريب، شويه الفريت وشويه ديال الحوت واخا القليان ماشي صحي، طميرات وشويه ديال الصفوف. الهامبرغر اللي عمرت ملي كنت كنعمر فيه تقطع لي التصوير. المهم درت مطيشه الاولى، درت الكفته، درت الفرماج ودرت طريف ديال الخس. هانتوما طريف ديال الخس صراحه جاو زوينين. نوريكم هانتوما، ويعني العجينه كتجي زوينه بزاف. صافي البنات شويه ديال البريوات، شويه ديال الشباكيه، الحريره ديال البارح غير سخنتها، بريريت ديال اتاي. صافي هذا هو فطورنا. الخبيز ها هو البنات. عجينه وحده خرجت منها بطبوط، خرجت منها خبز. صافي هذا هو فطورنا. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتعجبكم لاطارت. راه كتجي زوينه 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 بزاف. المهم راه باقا ما جمداش 100% باش غادي نحيدها من الاطار، غادي نرجعها تبرد. وهذا هو فطورنا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بسلام عليكم، خليت لكم راحه، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد.